اي فقير ويتيم وذوي احتياجات خاصة والمرضى، اكلهم مجاني من اليوم لحد يوم ال40 داخل مطعم ومسقوف ابو جنة. هم 300 كيلو لليوم الثالث ومستمرين لحد يوم ال40، يوميا 300 كيلو. ثواب ابي عبد الله الحسين عليه السلام، اخوكم وخادمكم وبخيل ما يصلي على النبي. اقف تنويه اي فقير ويتيم وذوي احتياجات خاصة والمرضى، اكلهم مجاني من اليوم لحد يوم ال40 داخل مطعم ومسقوف ابو جنة. يعني من عدا هاي 300 كيلو اكل اي فقير ومشتهي السمك وما عنده ويتيم ومحتاج، اي شخص يشتهي السمك اكله مجاني داخل مطعم ومسقوف ابو جنة. ثواب ابي عبد الله الحسين من عدد 300 كيلو، 300 منتهين منها من هسه لحد يوم ال40، يوميا 300 كيلو، الظهر وجبة والمغرب وجبة. ودك بس. تعرف تفتح الصندوق؟ كيف تفتح الصندوق؟ بس تقف، حتى اشيلك بس تقف. لا تنسى، انا ما اخليك. اعطيني ابوي بعد كم واحد معك. شلونكم؟ يابا نوزع ثواب لابي عبد الله الحسين، راح نعطيكم سمك وندير راسنا ونمشي. ولو اسفين اخرناكم. عادي، بس اكو احسن منه، اولى. ما يخالف، راح اوزع عندي كثير، يوميا 300 كيلو. والله اولى منه يا جماعة. صلي على محمد. اولى منه. الولاد انت لا تريد، الولاد ياخذون. ها؟ الولاد ياخذون. بخيل ما يصلي. اللهم صل على محمد. كم واحد انتم؟ خمسة، اعطيني واحد الله حتى يصير واحد زايد. دقيقة واحدة، السلام عليكم. ايوه. هاي اثنين. الله يرزقك. هاي ثلاثة، مو عمو. تقدر تقلب لي قدام عمو؟ ما يحتاج. السلام عليكم. هاي اللي سايق عمو. بس دقيقة، اعطيني واحد الله، اعطيني واحد الله. يا عمو تعطي الخال. دلل عمو. تعال اعطيني اعطيني. هاي هذا من اثنين ضافي. مال خمسة، اعطيني واحد الله. جيب بعد. هذا انا ما اشوفك، من يشوفك؟ ايه شلون ما اشوفك؟ السلام عليكم. كم واحد انتو؟ واحد. حبيبي. هاي خال. هاي خال. مني بعد. تعال اخويا. وين شفتني؟ انا وقفت غادي. صادق ان هذا وصلنا. الله يرحم والديك. تنويه من عدا ذولا. انتم ضيافتي بالمطعم باكر. خوش؟ يرحم والديك. خادم انا، تعال اخويا.